لو كان دعائك مستجاب. اي. ان شاء الله دعائك مستجاب. امين يا رب العالمين. شنو اول دعوه راح تدعي بصراحة؟ زين، اقدر اجاوبك بسؤال؟ انا اريد اسال. تفضل. ايش وقت اخر مرة علي المنصوري سمع كلمة يمه؟ هذا بغض النظر عن سؤالي لو هي سؤالي. لا، انا جاي اسالك، انا جاي اجاوبك بسؤال والنوبه اجاوبك. تقريبا يعني العصر هيك قبل لا نصور. يعني اليوم. اي. الله يساعدك يمه، قواك الله على التعب. هنيالك والله، طولة العمر والسلامة. هنيالك. انا امي وياي بالبيت، بس صار لي 5 سنوات ما سامع كلمة يمه. ما سامعنا يعني. ليش؟ فقدت النطق. فقدت النطق للسنة الخامسة. والله اتمنى يعني نرجع هسه من لقائك، اتمنى ما تقول لي قواك الله يعني. انا هاي اليوم ما مفتقدها. اللي احبك سامعها، والله يساعدك سامعها، والهلا اخويا سامعها، والهلا بصاحبي سامعها، والهلا بالاستاذ سامعها. هاي اليوم بعد هي لان يحكيها شخص واحد، يحكيها بصدق.